بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جماعة. هذه غيبة طولنا عليكم شوية في logiciel de Flexi، غير petite démonstration على logiciel de Flexi. كاين جماعة اللي مازال ما على بالهمش كيفاش راه يخدم ال logiciel، parce que راهم يتبعو في la page تاعنا تاع اليوتيوب وما على بالهمش كيفاش راه يتمشى ال logiciel وش من la version راه فيها. Bon، هذه la dernière version اللي هي 5.4.4. Bon، نفوتو l'étape تاع l'installation تاع ال logiciel. بالنسبة للجماعة جدد اللي راهم حابين يخدموا بال logiciel de Flexi، bon، عندنا deux modèles في ال logiciel de Flexi: عندنا اللي يتمشى مع les téléphones وكاين اللي يتمشى مع les clés. يتمشى مع التليفون logiciel وحده، واللي يتمشى مع les clés logiciel وحده. اللي يتمشى مع les clés دوكا هو اللي رانا مبازين عليه. علاه؟ Parce que les téléphones راه ماهمش disponibles، رانا نخدمو دركا ب les clés. Les clés نفورنيهم لكم حنايا مع ال logiciel، نبعثوهم لكم. Bon، l'étape تاع l'installation étape simple. Bon، اللي تطلع له هذه la fenêtre في l'installation، اذا كان عنده .NET Framework هنايا مكتوبة ماهوش installé، معناتها ماهوش installé هنايا non installé، اي تصيبها مكوشيه، تروح تنستالي، دير suivant وتنستالي. ال Firebird كذلك، انت خليهم للزوج هكذا، اذا كان ماهوش منستالين يتنستالي. انايا راهم في زوج منستالين عندي. En tout cas نسيو كيما هكذا باش يبان لكم كيفاش l'étape تاع l'installation. تكوشي عليهم الزوج وتبدا تنستالي normal. انايا عندي ال .NET Framework راه منستالي، ندير close. بالنسبة لل Firebird كذلك راه منستالي تاع la base de données، c'est bon، نديرو suivant. ماذا بكم تخليو ال répertoire، يعني داك في ال C تخليوها كيما راهي، ديرو suivant، installer، ديرو terminer une seule fois يكمل. Voilà، هذا هو ال logiciel تاعنا. Double clic على ال logiciel، تبرونشي les clés تاعك. هذه la version 5.444. Nom d'utilisateur وال mot de passe هو ADM ADM. تدخل automatiquement ال logiciel. Bon، واش عندنا في ال logiciel؟ عندنا la fenêtre تاع transfert. بالنسبة للجماعة اللي ما على بالهمش كيفاش واش هو ال logiciel de Flexi هذايا، راني نشرح لكم avec détail. هذه la fenêtre تاع transfert. عندك la deuxième fenêtre عندك تاع l'opérateur، هنا تجيري يعني داك les codes USSD تاعك تاع l'opérateur. عندك هنا les paramètres généraux. انايا في الحالة هذه راني مبرونشي غير تليفون واحد تاع Ooredoo و puce normale، ماهيش puce تاع Flexi. Les puces ماهمش disponibles عندي دوكا. هنا عندك تكتب يعني la marge ال bénéfice اللي تخدم به، 50 و 100 و 200 plus de 2000 دينار تاع ال Mobilis وال Djezzy وال Ooredoo كذلك. هادو les marges تاعك اللي تخدم بهم. هنا بالنسبة les boutons اللي راهم يطافيشاو لكم هنايا، les prix تاع les boutons هادو. زيد عندنا les clients، هنا تقدر تاجوتي des clients. هنا عندك le journal des opérations تاعك، رانا نحكيو عليهم كلشي بال détail ان شاء الله. Bon، حنا نروحو la fenêtre تاع transfert. واش فيها la fenêtre تاع transfert؟ واش تحتاج؟ تحتاج عندك هنايا taper ال numéro تاعك وال montant ودير transfert. هذا واش عليك. عندك هنايا ال Mobilis facture، تبعث la facture تاع Mobilis ال international. ال Pix Mobilis، Pix Mobilis كاين جماعة اللي عندهم problème فيها. بالنسبة للجماعة تاع ال Pix Mobilis لازم دير الكود هذا 696، ولازم السيد يكون déjà activé l'offre تاع Pix، يعني ماشي اول مرة باش دير له تايا l'offre هذايا. ما تفوتلكش l'opération، لازم يعود ال client هذايا activé من وفات. هذه بالنسبة تاع ال Pix Mobilis. عندك facture تاع Djezzy، ال Millennium، les services تاع Millennium وهايله تاع Djezzy، وعندك تاع Ooredoo، وعندك هنا transfert simple وتباص على transfert. هنا باش تفيريفي les crédits تاعك تاع Mobilis و Djezzy وال Ooredoo، تقدر طابي هنايا. اللي عنده écran tactile يقدر يكتب هنايا directement. كي تكليكي يعني ب la souris droite على la souris، واش عندك؟ عندك دير هنايا cacher le numéro. هنايا تقدر تكاشي les informations هذوما باش ما يشوفهم حتى واحد. عندك تقدر désactiver les contrôles. كاين اللي يحب يعود خارج من المحل تاعو désactiver logiciel كاع، ما يفونكسيونيش، ما يخدمش، كي يجي يعاود يفتح les contrôles تاعو باش يبدا يخدم به. هنا عندك l'option تاع ال zoom، تقدر تزومي ال numéro هنايا. par exemple اللي عنده écran كبيرة ولا ويحب يافيشي غير هادي، يدير هنايا montant، يدير entrée. هذه بالنسبة تاع ال zoom. عندك تقدر تنفواي، تبعث يعني داك les commandes USSD تاع ال Mobilis و Djezzy Ooredoo. هنايا تكتب la commande تاعك par exemple هكذا ودير OK، تروح la commande USSD. عندك l'activation de puce، عندك l'activation تاع ال Mobilis، هاي l'activation تاع ال Mobilis، تاع Djezzy هنايا تاع Djezzy، عندك l'activation تاع ال Ooredoo. هاي لازمك تخير les coms تاع ال com تاع Ooredoo برك وتاكتيفي normal. وعندك deuxième étape تاع ثاني l'activation تاع Ooredoo. هذه بالنسبة l'activation تاع les puces. عندك l'impression de contrat، عندك ال contrat تاع Mobilis، تقدر تمبريمي لها contrat. علاه ما درناش تاع Djezzy وال Ooredoo؟ parce que راهم ممنوعين، ممنوع عليك يعني خويا باش تخدم يعني contrat à part ال contrat تاع l'opérateur اللي عطاها لك، اللي هو Djezzy ولا Ooredoo. des fois تكون كاينه rupture تاع les contrats عند Mobilis، يقول لك معليش دير les photocopies، ولا تقدر تعمر لهنايا ال contrat، تعمر ال contrat تاعك normal، 3G ولا 4G، مبتسم ولا naviguer، ودير imprimer. من الاخر دير imprimer، تامبريمي. هنا تجيك هنايا est-ce que حبيت تونجستري ال formulaire هذايا ولا ما تونجستريش. تحب تونجستري دير oui، تطلع لك يعني ال formulaire يعني تاع l'impression تاع ال contrat، تامبريميها normal. هذه بالنسبة l'impression du contrat. عندك ال journal تاع les contrats، هنا يتسجلوا لك، هنا تقدر حتى تعاود تزيد تامبريميهم، imprimer، تامبريمي ال contrat تاعك normal. عندك ال contrat تاع لاوين تاني كذلك كيف كيف تاع لاوين. زيد واش كاين حاجة اخرى؟ كاينه واحد l'option سموها glace. هذه هنايا تعطيك par exemple انت تخدم les glaces، les vitres هذوك ال incassables، كل واحد واش يسميهم، واحد يسميهم incassables، واحد anti-casse، كل واحد واش يسميهم. l'essentiel انت par exemple يجيك un client يقول لك اعطيني مثلا incassable، ما على باليش، تاع Lenovo par exemple، ما على باليش، 319، انت ما عندكش، يعني تقدر تحوس ال incassable اللي تعود يعني compatible مع التليفون اللي جاك عليه ال client. par exemple نشوفو مثلا Wiko، par exemple تاع ال Wiko، جاك واحد على Wiko par exemple Ruby، les incassables اللي راه يعني les compatibles اللي يطيحولو، كاين incassable هذا، كاين تاع الكوندور تاع A55. انت تخير هنايا كل حاجه، ويعني كل موديل، كل ماركة وهي كاين هنايا مكتوبه، Iris، S4 et cetera. هذه بالنسبة l'option تاع ال incassable، هذه مليحة بزاف، تعاون الجماعة اللي راهم يخدموا في ال incassable ويعود ما عندوش ال incassable ولا ويجيه موديل، يقدر يشوف ال incassable يعني اللي راه compatible مع التليفون اللي جاه. OK، هذه بالنسبة تاع ال incassable. عندك activation تاع les cartes ايدوم، تقدر تفتح هنايا directement، تكتب ال numéro تاع السيد. وتدخل la carte هنايا directement، تكتب هنايا الكابتشا، هذا الكود، دير le code هذايا اللي راه طالع هنايا ودير confirmer. من بعد تجيك l'étape deuxième، تدخل ال numéro تاع la carte، تاكتيفيها له direct. C'est pas la peine تروح تاكتيفيها بال téléphone fixe. Les cartes تاع 4G كذلك كيف كيف، تقدر تاكتيفي les cartes تاع 4G automatiquement من le site direct. هذه بالنسبة يعني الحوايج اللي كاينين. عندك هنايا واحد ال bouton تاع les raccourcis تقدر تتعرف عليها باش دير contrôle A، تقدر تافيشي les crédits، تاكتيفي ولا désactiver les contrôles، zoom تاع ال numéro، vérification de crédit، يعني هنايا تقدر دير vérification de crédit، ajouter un nouveau client، تقدر دير alt E par exemple هكذا، alt E، un petit raccourci، تاجوتي un client directement من la fenêtre تاع transfert. Bon، زيدو واش عندنا هنايا l'opérateur كيما حكينا هنا، دخل فيه les codes PIN تاعك، هادو ما تخربوش فيهم، هادو ما تاع regular expression، هادو ما تخربوش فيهم. بالنسبة لل général انا حكينا كيفاش تحب دير une recherche على les ports تاعك من جديد، دير recherche من هنايا normal، يطلع لك ال com هنايا، هاي voilà، le scan est terminé. عندك les clients، تقدر تاجوتي des clients، تموديفي، تسوبريمي، تقدر تروح دير les versements تاع les clients par exemple، تكتب برك الاسم تاع les clients يطلع لك شحال عنده كريدي تاعو، وانت تدخل ال versement شحال دار ودير له ajouter، ينقص له من les crédits تاعو. وهنا عندك liste تاع les versements، يعني تشوف هنايا الجماعة اللي داروا لك، يعني داروا ال versement صح. نزيدو في ال journal عندك هنايا تقدر تفلتري، تشوف هذاك les opérations اللي خدمتهم تاع موبيليز، تاع الجيزي، تاع ال facture، تاع الماكسي، تاع الاوريدو، هاي simple. تقدر تشوف les opérations اللي راحوا، اللي ما راحوش، اللي فيهم erreur، حبيت تشوفهم كامل. هنايا عندك le bénéfice تاعك، واش خدمت موبيليز، واش خدمت جيزي، تقدر تفلتري par la date ثاني، ب la date تقدر تخرج bénéfice تاعك ب la date. هنايا le bénéfice تاع l'aujourd'hui، يعني تقدر تكليكي هنايا برك يطلع لك هنايا. انا ما خدمناش اليوم فليكسي، انا هاو خرجت لك والو. تقدر ترشيرشي par numéro، تقدر ترشيرشي l'utilisateur. هذه بالنسبة لل client، هذه تاع ال journal des opérations. عندك هنا l'activation puce كذلك كيف كيف. واش عندنا l'étape تاع divers USSD، هذه يعني درناها كاع من برا، ما حبيناش نديروها هنايا، درناها من برا. هنا عندك gestion تاع l'utilisateur، تقدر تاجوتي utilisateur جديد ولا تموديفي utilisateur. Par exemple دير utilisateur هنا، تكتب ال nom تاعو وال mot de passe تاعو وتاجوتي un utilisateur جديد. هذه بالنسبة l'utilisateur. اذا كان عندك problème ولا عفسه يعني حبيت تزيدوها في ال logiciel ولا دير envoyer rapport، تكتب ال nom prénom تاعك هنا، numéro téléphone باش كونتاكتيوك، ايميل اذا كان عندك ايميل، تكتب ال message تاعك هنايا ودير envoyer. OK، دير envoyer، دير allow access هنايا، autoriser، يجيك merci، ال message bien reçu، c'est bon، يوصل ال message، نقدروا نقراوه ونعرفوا حنايا داك المشكل اللي راه صاير عندك ولا proposition تبروبوزي لينا كاش عفسه. هنا les mises à jour، تقدر تكليكي هنايا على les mises à jour، تقدر تفيريفي les mises à jour اللي راهم كاينين. عندك sauvegarde، هذه بالنسبة لل sauvegarde، تقدر دير un sauvegarde في ال serveur تاعنا، يعني c'est-à-dire يعني en cas تروح لك la base de données ولا يتفصل لك ال logiciel ولا وخايف على الخدمة نتاعك ولا، تقدر دير à chaque fois دير sauvegarde على les données تاعك تاع la base de données، دير sauvegarde تريجستراو كامل، ومن بعد en cas يروحوا لك ولا تقدر دير restaurer، يعني تعاود تريستوري la base de données تاعك من جديد. هذه بالنسبة لل sauvegarde. هذه ثاني contrat، هاي هنايا كاينه contrat كيف كيف. عندك هنايا واحد الشات اللي يحكيو فيه جماعة، ولا تحب هذاك تكونيكتي مع جماعة، ولا تحب تنسكري هنايا، تقدر تنسكري، تدخل nom prénom تاعك ولا mot de passe، الايميل تاعك، وتريجستري، يعني تحكي مع جماعة اللي راهم يوتيليزيو ال logiciel. تاع ال Easy Life XE. عندنا واحد l'option جديدة اللي هنايا درناها، هي gestion de stock. باش تاكتيفي ال gestion de stock لازمك تبعث لنا numéro de série. هذا تبعث لنا numéro de série، حنايا نعطوك la licence باش تقدر تاكتيفي ال logiciel، باش تقدر تاكتيفي ال logiciel نتاعك. انا راني مازال مش ماكتيفيه وكان اكتيفيه، سمحوا لي دقيقه. C'est bon، هكذا راه ماكتيفي الموديل تاع gestion de stock. هنايا la licence تاعك هنايا ثاني تاع Mobilis و Djezzy Ooredoo. نديرو يعني gestion de stock. هنا دير ouvrir la base de données، تصيب une base de données يعني تاع la gestion de stock. واش عندك في la gestion de stock؟ عندك les clients، دخل les clients يعني اللي راك تخدم معاهم، دخلهم. par exemple ندخلو واحد مثلا محمد اللي راك تخدم معاهم، l'adresse تاعو هنايا، l'adresse مثلا، numéro téléphone، mobile 1، mobile 2، email. La ولاية، la commune. عندك هنا ال crédit initial، يعني اذا كنت تسالو صوارد تدخل هنايا شحال تسالو دراهم. par exemple تسالو 150,000 ولا 1,500,000، تكتبها هنايا. Total des achats et total des versements ما تقدرش تدخلهم هنايا، حتى يبدا يشري ولا يدير لك des versements رايحين تصيبهم هنايا. يعني بعد كاش remarque دير OK، c'est bon. دخل يعني ال client، تاجوتي les clients تاعك، شحال عندك des clients دخلهم كامل هنايا. هنا عندك واحد statistique دائما كاينه، هي nombre de clients، شحال عندك من clients، شحال عندك clients des clients، يعني شحال تسالهم، شحال من واحد تسالو. هنا total يعني تاع الجماعة اللي تسالهم شحال. هنا تقدر تمبريمي la liste تاع les clients، هنايا كامل تمبريمي la liste تاع les clients. تقدر تمبريمي غير اللي راك تسالهم، تقدر تمبريمي top 10 يعني داك تاع les clients اللي راك تخدم معاهم، يعني بال chiffre d'affaires، على حسب chiffre d'affaires. تقدر تموديفي un client، دير supprimer un client، تقدر يعني كلشي هنايا manipulation على les clients. تقدر تريشيرشي على un client. هذه بالنسبة la fenêtre تاع les clients. Les fournisseurs كذلك، تاجوتي un fournisseur par exemple سموه مثلا منير، دير OK، c'est bon، تريجيسترا منير هنايا. هادو بالنسبة لل clients fournisseurs. واش عندك؟ عندك les produits كذلك. Les produits، تاجوتي un produit هنايا تجينيري code-barres، ولا اذا كان عندك code-barres تخدم ب la dossier تاع code-barres، تفوتها برك على ال code-barres راح يطلع لك هنا ال code-barres. Référence اذا كان عندك كاش ماركة فيها référence، ولا la désignation par exemple مثلا موبيل كوندور الير X par exemple. Les familles، هنا ما عندنا حتى famille، تقدر تاجوتي des familles par exemple نسميوها مثلا موبيل. كان عندك ما على باليش réparation informatique et cetera. تاجوتي les familles هنايا، تقدر تموديفي les familles par exemple supprimer ولا دير واش حبيت، يطلع لك les familles هنايا اللي دخلتهم. Les marques كذلك، تقدر تاجوتي des marques par exemple كوندور، سامسونج، ويكو et cetera. دخل هذاك les marques اللي راهم كاينين تاع les téléphones ولا تاع la pièce اللي راه عندك وتصيبهم هنايا. هو c'est un logiciel de mini gestion de stock، يعني ماهوش حاجة كبيرة بزاف ولا، mais يساعد يعني جماعة بزاف اللي راهم يخدموا في les taxiphones. Prix d'achat تاع ال produit هذايا par exemple التليفون هذا مشري مثلا ب 4,500,000، عندك prix de vente 1 و 2 و 3، يعني détail و revendeur و gros ولا prix spécial. Par exemple prix de vente 1 مثلا تحسب فيه ب 48. Prix détail par exemple تحسبو ب 47, prix de gros par exemple 45, 50. Quantité initiale, شحال عندك منها la quantité, par exemple عندك 10 ولا 15. هنا la quantité minimum باش يفيرتيك ال logiciel, par exemple كي يوصلو 5 يفيرتيك ال logiciel, يخرج لك une alerte بلي راه وصل stock minimum. هنا additionnel, كش ما عندك remarque ولا image, تقدر t'ajouter une image par exemple, على باليش ديرو image كيما هكذا par exemple. Remarque, تكتب كاش remarque هنايا ودير OK, c'est bon, تروجيستري ال produit. هنايا تقدر تروشيرشي les produits تاعك ب code-barres ولا ب la désignation كيما حبيت. هنا statistiques كالعادة, nombre des produits, total تاع la quantité شحال عندك, total en prix d'achat, total en prix de vente 1 و 2 3, شحال يسقامو السلعة كامل تاعك بال prix d'achat, بال prix de vente 1 ولا prix de vente 2 ولا prix de vente 3 كيما حبيت. تقدر دير impression, عندك شحال من موديل تاع l'impression, t'imprimer la liste des produits par prix de vente 1 ولا 2 ولا 3, plus de quantité ولا par famille كيما حبيت. هنايا t'imprimer ولا بال prix d'achat par exemple, هاي ليك طلع لك يعني شحال من modèle d'impression. Par exemple هكذا les familles, par exemple غير mobile, t'imprimer غير تاع موبيل هكذا, يعني تخيل مثلا la réparation ولا موبيل ولا اش حبيت. هذه بالنسبة les produits. هنايا تصيب les marques اللي دخلتهم, هنا les familles اللي دخلتهم. زيد واش عندنا la caisse. هنايا عندك la caisse تاعك تاع la journée, تقدر تدخل فيها دراهم par exemple encaissement, مثلا دخلت 500 الف اليوم, تكتبها هنايا, دير OK, تدخل ب la date ب l'heure بلي شحال دخلت دراهم la caisse تاعك. اذا حبيت تخرج دراهم par exemple حبيت تخرج 100,000, دير OK, voilà يطلعوا لك هنايا l'encaissement et décaissement. عندك les achats, تقدر دير un bon d'achat, دير ajouter, تكتب le fournisseur تاعك هنايا وتدخل les produits. Par exemple راح تشري من produit هذايا تشري 5, دير OK, دير enregistrer. هنايا le versement, شحال versيت ال fournisseur هذا, par exemple versينا له 2,500,000. Le reste هنايا تقعد le reste 20 مليون, دير OK, c'est bon. بعد تروح لل journal des achats, راح تصيب يعني les achats نتاوعك. هذه بالنسبة les achats. عندك les ventes كذلك, les ventes تقدر تكتب برك le nom de client. هنايا درنا مثلا محمد, هنايا دير OK, خرج لك شحال ال crédit l'ancien تاعو. Les produits par exemple كوندور هكذا, دير OK. La quantité حبيت تبيع وحده par exemple, دير OK, entrée في برك بال clavier يعني. وهادو les boutons دوكا نحكي لكم عليهم تاع les favoris, هادو تحب تخدم ب l'accès rapide تاع les favoris. هنا اذا حبيت عندك code-barres, تقدر دير ال code-barres تاع ال produit directement, راح يتسيزا لك ال produit. ديرو enregistrer. اذا دار لك ال versement le client هذا دير هنا, اذا ما كانش دير par exemple le versement, ولا اذا ما versa لك والو دير zéro. Bon, ال montant تاع ال bon جا 4,800,000, ال ancien crédit كان عنده 1,500,000, le reste ولات له 4,800,000 تاع le bon, nouveau crédit هو 6,300,000. نديرو OK. تقدر t'imprimer le bon هنايا او يطلع لك le bon. كنوريكم كيفاش ديروا les informations هنايا تاع l'en-tête تاع la facture. نسيت لكم حاجة هنا, تقدر تبيع بال prix de vente 1 ولا 2 ولا 3 كيما حبيت. صح, نروحو ال paramètres, دخل هنا les informations تاعك. هنايا les informations تاع ال nom d'entreprise تاعك par exemple دي لايف, l'activité تاعك هنايا مثلا par exemple. L'adresse, la ville, ville تاعك، يعني numéro téléphone fixe, email, les informations هذوما. تحب دير هنايا كاش يعني ما على باليش لوغو على l'entreprise تاعك ودير OK, c'est bon، هاي تريجيسترات يعني سموها. نروحو هنايا les favoris. عندك les favoris هنا، تقدر تاجوتي les produits، تكليكي هنايا تاجوتي produit، دير entrée برك تاجوتي لك ال produit ب l'image تاعو. C'est-à-dire المره الجايه كي تروح les ventes راح تصيب يعني ال produit هنايا خارج لك في les favoris. ديرو nouveau bon par exemple، هاي ليك باش تعودو فاهمين تاع ال favoris كيفاش تخدم. تكليكي هنايا automatiquement يطلع لك ال produit، هاي ليك، تكليكي deux fois, trois fois يتزاد ال quantité automatiquement. حبيت سوبريمي تابوي غير على supprimer، سوبريمي. هنا اذا درت في ال clavier contrôle B، contrôle B راح تطلع لك la marge تاعك هنايا، شحال عندك la marge تاع ال bon هذا الا خدمتو. هاي voilà كيما تشوفوا هنا 300,000، هذه تاع le bon. Contrôle B طافيشيها ولا تنحيها. OK جماعه، هذه بالنسبه تاع les favoris. واش عندك هنايا؟ La caisse هاي décaissement, bon d'achat، يعني اذا شريت راح تنقص لك من la caisse تاعك، اذا يعني ذاك بعت راح تزاد لك يعني ذاك في la caisse تاعك، يعني الدراهم اللي بعت بهم. عندك les règlements de client هنايا، اذا كانت حبيت دير un bon de versement على ال client، par exemple محمد هدايا نسالو 6,300,000، راح يخلصنا مثلا في 5,300,000 هكذا. دير OK، هاي تطلع لك هنايا le versement, c'est bon. هذه هي le versement تاع ال client. تحب تمبريمي un reçu de versement تاني تقدر تمبريمي، عندك deux modèles ولا trois modèles تقدر تمبريميهم normal. Voilà هاي ليك bon de versement. تقدر تمبريمي la situation de client complet. هذه هنا تقدر تريشيرشي par la date على les versements des clients. Les fournisseurs كذلك même opération، كيف كيف نفس الخدمة. Par exemple هكذا تريجيستري ال fournisseur، هاي ب les versements، شحال كان عنده، شحال دار لك le versement، شحال nouveau crédit تاعو. كي تحب تزيد par exemple دير le versement واحد اخرى ثاني تزيد normal. هذا في ال table تاع les versements تاع les clients, les fournisseurs. Bon، عندك statistiques تاعك هنا، عندك واحد statistique، دير calculer راح يطلع لك واحد statistique كبير شويه اللي فيه كلش على الحوايج كاع اللي راهم كاينين في ال logiciel. Bon، عندك nombre de clients، شحال عندك من client، شحال تسال من client. عندك هنايا واحد ال carreau هنايا اجوتينا هذا ال carreau فيه aujourd'hui، يعني تقدر تعرف يعني الخدمه اللي خدمتها في النهار هذايا تاع اليوم. Total solde تاع les clients، شحال عندهم les crédits تاع ال client كامل. Nombre des fournisseurs, les total تاع les fournisseurs كذلك. Nombre des ventes، شحال خدمت من bon. Total تاع les ventes, nombre des ventes non payées، يعني المبيعات اللي ماهيش خالصه، المبيعات اللي راهي خالصه. عندك شحال من statistiques تقدروا تقراهم كامل. هذه بالنسبه يعني statistiques كامل. عندك في الاخر هنايا la marge bénéficiaire تاعك nette، شحال عندك الفايده تاعك الصافيه. تقدر تكليكي هنايا اذا كانت aujourd'hui يخرج لك غير تاع النهار هذاك الفايده الصافيه تاع هذاك النهار. يخرج لك هنايا total encaissement, total décaissement، شحال دخلوا دراهم، شحال خرجوا صوارد، كل شيء يعني les détails في statistiques هذا. Bon، هذه هي بالنسبه logiciel de gestion, mini gestion de stock. ان شاء الله راح نزيدو فيه صوالح بزاف، غير تبروبوزيو علينا ان شاء الله ونزيدو فيه حوايج زينين ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه la vidéo. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.